السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخوان. بعت السيارة بيوك ب 1500 دولار، يعني 15 ورقة. بعتها على وضعيتها، بس طلب من عندي انه بيوم الفحص اخذها افحصها واجيب له ال title حتى احولها باسمه. الفحص مالت السيارة يوم 16 بالشهر بهذا الشهر، اليوم احنا 1 بالشهر. التبريد مو شغال، يحتاج لغاز. قلت له دخلي له غاز، قال خلي له غاز، اذا احتاج اكثر من غاز فانا اتحمل مسؤوليته، يعني هو يتحمل مسؤوليته اذا كان اكثر شيء، اكثر عطل، يعني بها عطل اكثر، هو يتحمل مسؤوليته. قال انا اخذها على حطتها، على وضعيتها. اجى شغلها وشافه ومشى بيها شوي قليل، يعني بس رجع بيها. قال عجبته السيارة، راح ياخذها ان شاء الله، واليوم راح يجيب لي فلوسها، وان شاء الله احنا من نبيعها ونستلم الفلوس راح نشتري سيارة ثانية ونروح المزاد ونشوف لنا سيارة اخرى. هاي السيارة يحتاج لها تبديل دهن، تغيير دهن. مشتري لها انا دهن، مشتري لها دهن بس راد لها تغيير هو والفلتر مالتها، ويحتاج لها بس تنظيف. سيارة جاهزة وكل شيء ما بيها. تدرون بيها اجيت بيها من كيفلاند تقريبا الى هنا 3 ساعات تقريبا، 3 ساعات تقريبا اجيت بيها، ما عندي اي مشاكل بيها. ما شاء الله الجير مالتها حلو والمحرك حلو، وكان ما اسمع لها صوت من تمشي. اللي عجبني بهاي السيارة انه قاعدة مريحة، وصوت ما اسمع نهائيا. من السد البيبان الصوت نهائيا ينكتم، حتى اكو كان بيها صوت، فمن سد البيبان الصوت ينكتم. التدفئة شغالة وال body مالتها كلش حلو، وان شاء الله يا رب يترزق من عندها ويتوفق بها يا رب. ان شاء الله نحن ناخذ لنا سيارة ثانية بس يوصل لنا الفلوس. صير وياي نهاية الفيديو. شوف اخوان درجة البرودة هسه قاعد انا بمجمدة، مع العلم شمس طالعة. هذا فيديو 31/10/2023. باع اخوان شلون العاصفة باعوا. شوف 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 بعد هاي الاوراق. والوفر مال الثلج جاي يطيح. شلون تحرك الاوراق، عاصفة كلش قوية جت. بابا باع ثلج ثلج، هذيك الغيمة مال الثلج باع. شوفوا اخوان هذيك الغيمة مال الثلج، هسه كل الوفر مال الثلج جاي يجي. Hello. I have this. Hello. Hi, thank you You're so much. welcome. Appreciate it. $13 اعطتني $11 tip. Hello. السلام عليكم اخوان ورحمة الله وبركاته. شوف اخوان اليوم 1 بالشهر، بشهر 11/2023. هاي الساعة هسه ب9 الصبح. راح اودي الطرد هذا اخوان السقف. كان بالليل الثلج هنا كله ثلج هذا، بس هسه الشمس طلعت شوي ماع، بكت الله شوي اخر الثلج علينا. هاي هذا المحل محل صيني هذا. ريحة الجمبري مو طبيعي. هذا بوفيه مفتوح. Hello, I have pick up for Jeffrey. Oh, yeah. Yeah. Thank you. Let me check for you. Okay. Thank you. Have a good night. متحضرين الهالوين؟ شقد حلوة هيك مناطق، مساحة حديقة كبيرة، كلش حلوة. ثاني 6 دولار 4 tip. كلش حلوة هاي المنطقة، عجبتني. هاي بصف منطقتنا، كلش مباشرة بصفها، قريبة عليها. وهسه جانا شتاء، احنا بشهر 11، هسه 1 11. شوف بعض المناطق بقى، شوف ما شاء الله، هاي كلش حلوة، كلش عجبتني المساحة اللي بيها البيت، الحديقة الخلفية والحديقة الأمامية كلش كبيرة، وأنا هاي الشيء يعجبني. هاي After this kind of try to اليوم جولة حول المطاعم. Thank you. No, I have DoorDash, yes, for Nicole. Yes. Thank you. شوفوا هاي ثلاجة ايش كبرها، ايش قدها شامريها، وما بيهن شي هذني يشمرون، بس يضوجون من عدن، لان هنا السلع ما شاء الله ما تعطل، حتى تعطل فيجيبون وحده 2.5 فلس. مو بس هاي، يعني تلقى كل شي، غسالات، تلقى كل شي تلقى. انا DoorDash راواني اشكال الوان، قنفات.